هذا الرومون هذا اللي غادي نشرح اليوم اللي هو لا بواط ميرفي ديال احمد السفريوي اللي هو كاتب مغربي اللي تولد في 1915 واللي كتب لنا الكتاب في 1952 ونشرو في 1954. الاحداث وقع في البروتيكتورا فرونسي فاش كان الاستعمار الفرنسي فاش كانت عنده هو 6 سنين، اذا في 1921. ندير واحد الريزومي جينيرال مي ابري غادي ندير chapitre par chapitre. Le narrateur adulte, miné par la solitude, commence son récit pour mieux comprendre sa solitude qui date depuis toujours. بدنا الرومان بتعاودنا على الوحدانيه ديالو بانه كان شخص وحيد. Il présente ensuite les locataires de دار شوافه، بدا تيوصف لنا شكون اللي ساكن في الدار اللي ساكن فيها هو، اللي هما تيسميوها بدار شوافه حيت هي البرينسيبال لوكاتير، ساكنه هي في الغيد شوسي، وشكون اللي ساكن في البروميير ايطاج وشكون اللي ساكن في الدوزيام ايطاج. بغيتكم تخيلوا معايا الدار اللي كان ساكن فيها بحال شي رياض، يعني كلهم كاع دوك الناس تيطلعوا على واحد لامباس، تيطلعوا على واحد المراح بالدارجه. دريس العواد لاله كنزه لا فويونت او غيد شوسي، كما قلت لكم لاله كنزه اللي هي الشوافه اللي هي لا فويونت بالفرنسي ساكنه في الغيد شوسي. دريس العواد سا فام رحمه اي لوغ في زينب ساكنين في بروميير ايطاج. في دوزيام ايطاج ساكنين فيها دو فامي ديال فاطمه، ساكنه فيها فاطمه البزيويه سون ماري اللي هو علا لو جاردينيي ساكنين في الدوزيام ايطاج، وحتى لا فامي دو ناراتور ساكنه في الدوزيام ايطاج. المهم il évoque le souvenir du bas-mort، يتذكر اولا الذكريات ديالو في البامور اللي هو الحمام البلدي، et de sa boîte à merveille où les objets qui s'y trouvent lui tiennent compagnie. وتعاود لنا على لا بواط ميرفي اللي هي علبه العجائب، كانوا عنده فيها شي حوايج اللي بالنسبه لينا حنا يقدروا يبانوا لك والو، فيها الصدافي، فيها المسامر، فيها بزاف ديال الحوايج ما عندهم حتى قيمه بالنسبه لينا، وليني بالنسبه ليه عندهم قيمه، كانوا تيرافقوه فاش حيت هو كما تيقول بانه شخص وحداني. puis il relate le souvenir d'une dispute entre sa mère et رحمه. هاد وتيذكر لينا واحد الذكرى ديالو، واحد النقاش وقع ما بين مو وما بين رحمه، هادشي في الاخر ديال الشابيتر 1. En revenant du Msid، من بعد ما رجع من المسيد، le narrateur trouve sa mère souffrante، لقى مو تتعاني. لاله عيشه son amie، لاله عيشه اللي هي واحد الصديقه ديال مو vient lui rendre visite et réussit à la convaincre de rendre visite à Sidi Bougaleb. جات ديك صاحبتها عيشه لقات بان موت لو ناراتور مريضه وقنعتها انها تمشي، قنعتها هو لو كونفانكر، قنعتها انها تمشي معها او لا تمشي لسيدي بوغالب. من الناس شحال هادي كانوا تيمشيو للاسياد باش يبراو ولا باش يديروا واحد الحجاب خلاو المغاربه. à la fin de cette visite في الاخر ديال هاد الزياره هادي سيدي محمد يغريفي باغ ان شا، قمشاتو واحد المشا فاتيغي مسخسخ. لو بوتي انفون نو فا با او مسيد، ما مشاش للمسيد حيت كان مريض، زعما قمشاتو مشى مرض. et nous décrit les matinées à la maison tout en évoquant l'origine de ses parents. فاش قمشاتو المشى ريح شي ايامات في الدار وبدا يعاودنا على لي ماتيني ديالو في الدار، وعاود لينا اوسي على لوريجين دو سي بارون، على الاصل ديال والديه اللي هما سون دي بربر. اي من واحد يمكن لك تقول سون دي مونتانيير اللي هما من الجبال. et le souvenir de Driss le Teigneux l'apprenti de son père، هذا واحد دريس لو تينيو كان متعلم عند بوه. Le narrateur raconte sa journée au Msid، تعاودنا على النهار ديالو في المسيد. Le soir في العشيه remarquant que Fatma البزيويه s'éclaire avec une lampe à pétrole. هاد السيده فاطمه البزيويه اللي ساكنه معاهم في نفس الدار ديال الشوافه ولات عندها واحد لا لامب اللي هي لا لامب بترول. في ذاك الوقت ما كانش اللامبه بالبترول، كانت ماشي بالبترول، كانت عاديه بالشمع ولا بحوايج اخرين. لاله زبيده انسيست بور كو سون ماري لوي زاشيت اون. لاله زبيده مثل ناراتور انسيستات لحات على راجلها انه يشري لها وحده. سو كي اي في لو لوندومان، داكشي اللي دار راجلها رد ليه. Ensuite, après, il évoque le souvenir de la disparition de Zineb. تذكر لنا واحد فاش تجلات la disparition ديال زينب et comment sa mère réussit à la retrouver وكيفاش امها لقاتها à la maison des Idrisides اللي هما الأدارسة، لقاتها في الدار ديال الأدارسة. رحمة en guise de louange à Dieu باش تشكر الإله، elle a préparé un repas pour les mendiants. جدات واحد الربا للطلابة. Toutes les voisines y participent de bon cœur. كاع les voisines كاع الجيران شاركوا يمكن لك تقول بحب.
عاديه. مش شحال هادي كانوا الجيران تيتعاودوا بعضياتهم العكس ديال دابا، مي كاينه مي قليله. Les premiers jours de printemps, الايام الاولى ديال البرانتون، لالا زبيده et son fils rendent visite à لالا عيشه. لالا زبيده وولدها مشاو زاروا لالا عيشه. Sidi Mohamed profite de l'occasion pour jouer avec les enfants des voisins pardon. Sidi Mohamed استغل الفرصه ومشى تيلعب مع الاطفال ديال الجيران. لالا عيشه raconte ensuite à son ami les malheurs de son mari avec son associé عبد القادر. لالا عيشه عاودت المثل ناراتور عاودت لي على المشاكل اللي تيواجه راجلها مع سون اسوسي عبد القادر، مع الشريك ديالو عبد القادر. لو لوندومان على غد ليه لا مير راكونت او لا رابورت سو ريسي مالور ا سون ماري. مشات عاودت راجلها المشكل ديال لالا عيشه، زعما المشكل ديال راجل عيشه مع لاسوسيي عبد القادر اللي هو الشريك ديالو. Celui-ci va évoquer devant le petit Sidi Mohamed le souvenir d'Abdallah l'épicier qui racontait des histoires. Après غادي يعاود لينا على عبد الله ليبيسيي اللي هو واحد الشخص اللي كان تيعاود القصص بزاف. خلاه هو الى في بو دي كليون، كان عنده شويه ديال الكليان مي تيعاود ليه بزاف ديال لي زيستوار كانوا تيعجبوا لو ناراتور. Un mercredi, le frère explique à ses élèves ses projets pour Ashura. واحد الاربع الفقيه شرح للتلاميذ ديالو في المسجد بانه عنده واحد البروجي pour Ashura. À la maison, Lala Zoubida ne se fatigue pas à raconter le malheur ou les malheurs de Lala Aïcha. في الدار Lala Zoubida ما عكزاتش، ما خلاتش عندها لانفورماسيون اللي عطاتها Lala Aïcha ولا تتعاودها، عاودتها Lala فاطمه. Puis Rahma leur faisant promettre de garder le secret. الاخرى عاودت لها histoire على راجلها المشكل اللي عنده مع لاسوسيي. من بعد مثل ناراتور تتقول للناس واعدوني برومي موا ولا بروميتي موا باش انكم تحافظوا على لو سكري ديال الراجل ديال عيشه. Ensuite le narrateur relate le souvenir de la mort de Sidi Mohamed Ben Tahar. تعاود لنا على la mort ديال سيدي محمد بن طاهر. Ayant assisté à la scène, le petit enfant fait un cauchemar la nuit. حيت حضر la scène ديال بنادم غادي بسيدي محمد بن طاهر. Il a fait un cauchemar، دار واحد الكابوس بالليل. Pendant les préparatifs pour Ashura ومسيد، فاش كانوا تيوجدوا العاشوراء، لو فقيه organise le travail et forme des équipes. لو فقيه دار قسم التلاميذ ديالو على des équipes. Le petit Sidi Mohamed est nommé chef des frotteurs. سيدي محمد نوماوه او لقبوه انه الشاف ديال لي فروتور. جات من لو فيرب فروتي هو تحك، كانوا تيحكوا الارضيه وكل شيء. لو ماتان سويفون لا غد ليه il accompagne sa mère à la Qessaria pour acheter un nouveau gilet. مشى رافق مو لو فيرب accompagner، مشى رافق مو القيصريه باش تشري ليه واحد جيلي جديد. دو روتور شي لوي، فاش رجع بحالو للدار سيدي محمد سو ديسبوت افيك زينب، تناقش مع زينب اللي هي بلو اجي كو لوي دان، كبيره منه بعام، هو في عمره 6 سنين وهي في عمرها 7 سنين. sa mère se met en colère، مو طلع ليها الدم. triste et pris de faim، ولات حزينه. le petit enfant plonge dans ses rêveries، كيما هو فوقاش ما حس بلا سوليتود تيرجع للاحلام ديالو فاش يحل بوطه مغربي وتيبدا يحلم. le narrateur nous rapporte ensuite l'histoire de Lalla Khadija et son mari l'oncle Atman. Après le narrateur يعاود لنا على القصه ديال لالا خديجه والراجل ديالها l'oncle Atman. raconté aux voisines par رحمه، هادشي كانت عاودته رحمه. la veille de العاشوراء، نهار ديال العاشوراء، les femmes s'achètent des tambours et Sidi Mohamed une trompette. كانوا في ذاك الوقت ديال العاشوراء كما عارفين حنا كاملين كلشي تيشري الطعارج والبنادر وتنريحوا نحتفلوا بعاشوراء. Il participe au MSID, aux préparatifs de la fête. شارك في les préparatifs de la fête اللي كاينين في المسيد. Le lendemain, l'agdi, il accompagne son père chez le coiffeur. L'agdi مشى راقب باه عند le coiffeur où il écoute son intérêt les conversations des adultes. وبدا تسمع les conversations ديال الناس اللي كبار منه في الحلاق مع باه. Le jour de l'Ashura, le petit enfant se réveille tôt et met ses vêtements neufs avant d'aller au Msid célébrer cette journée exceptionnelle. l'agdi ديال العاشوراء le petit enfant اللي هو سيدي محمد فاق بكري et met ses vêtements neufs، لبس حوايج جداد avant d'aller au Msid قبل ما يمشي للمسيد.
باش يحتفل بهذه الليله اللي هي اكسبسيونيل اللي هي فريده من نوعها حيت عاشوراء كاين مره واحده في العام. ابري لو ريبا من بعد الماكله لاله عائشه vient rendre visite à la famille du narrateur. لاله عائشه جات زارت العائله ديال لو ناراتور. ومن بعد عاشوراء ابري العاشوراء لا في retrouve sa monotonie. الحياه رجعت لمجراها يمكن لك تقول. مي افيك لي بروميي جور دو شالور الايام الاولى ديال السخونيه مع حيت دخلنا للصيف ليتي. La mère déclare la guerre aux punaises. الأم ديالو déclarate الحرب على les punaises. Un jour, le père du narrateur décide d'emmener sa femme et son fils au souk des bijoux. واحد النهار الأب ديال le narrateur قرر أنه ياخد d'emmener يدي معاه sa femme et son fils للسوق ديال الذهيبية يمكن لك تقول pour acheter des bracelets باش يشري لمرتو des bracelets دبالج. Accompagné de Fatma al-Bziouyia, la famille du narrateur arrive au souk des bijoutiers, mais le père se trouve le visage tout en sang après une bagarre avec un courtier. الأب ديال le narrateur دابز مع واحد courtier وجو ولا كامل دم. لاله زبيدة superstitieuse ne veut plus ses bracelets. ما بقاتش باغا لي bracelets مرت عبد السلام اللي هو le père du narrateur اللي هي le narrateur. Elle pense qu'il porte malheur. قالت بأن هاد الدبالج هادو هاد لي براسلي يجيبوا لها النحس. La mère raconte à لاله عائشة la mésaventure de souk. la mère du narrateur عاودت لصاحبتها اللي هي لاله عائشة لهاد المغامرة هادي اللي خايبة في لو سوك. سيدي محمد tombe malade. سيدي محمد مرض. Le père a perdu tout son capital. الأب ديالو فقد كاع لو كابيتال. الكابيتال ماشي العاصمة مي الكابيتال راس المال. Il décide de vendre les bracelets et d'aller travailler aux environs de Fès. قرر أنه يبيع دوك لي براسلي الدبالج ويمشي يخدم في النواحي ديال فاس. سيدي محمد souffre toujours de fièvre. مازال يعاني بالسخانة. Le départ du père est vu comme un grand drame. الديبار ديال بحال شي دراما بانت ليه مي حيت هو كان عزيز عليه باه. ان جور لا مير رون فيزيت ا سون امي لاله عائشه. واحد النهار الام ديالو مشات زارت صاحبتها لاله عائشه كي لوي بروبوز دالي كونسلتي ان ديفان سي العرافي. عاوتاني اقترحت عليها لاله عائشه باش تمشي تزور واحد ديفان اللي هو سي العرافي. Le narrateur évoque le souvenir du voyant سي العرافي. لو ناراتور بدا يعاود لينا الذكرى ديالو مع هاد السي العرافي. لاله زبيده rentre chez elle tout en gardant le secret de la visite. لاله زبيده دخلت في حالها مشات في حالها للدار وخلات السر ديال الزياره ديالها للسي العرافي. il décide de garder son enfant à la maison. قررت انها تخلي ولدها في الدار et de l'emmener chaque semaine faire la visite d'un marabout. قررت انها كل سيمانه تقديه يزور دوك لي مغابو وكاع دوك الاضرحه اللي كانوا شحال هادي كانوا يمشيو كاملين عند الاسياد باش يكاليو عليهم الصاد. ان ماتان il reçoit la visite d'un envoyé de son mari. واحد الصباح جا واحد المرسول اللي مصيفطو لو ماري عبد السلام. لاله عائشه vient prie son ami de lui rendre visite le lendemain parce qu'elle a des choses à lui raconter. لاله عائشه قالت الام ديال الناراتور باش تجي تزورها على غدليه حيت عندها ما تعاود ليها. شي لاله عائشه عند لاله عائشه لي فام ديسكوت. العائلات كانوا تيهضروا بيناتهم. il reçoit la visite de Salama. زارتهم سلامة qui raconte son rôle dans le mariage de Sil Arbi avec la fille du coiffeur et les problèmes du nouveau couple. تتعاود ليهم على لو رول ديال الزواج ديال سي العربي مع بنت الكوافور والمشاكل اللي تيعاني منها هذا الكوبل الجديد. Le narrateur dans ce dernier chapitre raconte le retour de son père. تيعاود لينا على من بعد ما رجع باه من بعد ما طاح للكابيتال كان سافر باش يخدم في النواحي ديال فاس. سيدي محمد raconte à son père تيعاود الاب ديالو لي زيفينمون باسي الاحداث اللي وقعات pendant son absence في الغيبه ديالو. Le père du narrateur apprend que monsieur العربي s'est séparé avec sa jeune épouse. بان عاود ليه بان لو بير دو ناراتور عرف بان مسيو العربي او المعلم العربي سي سيباري افيك سا جون ايبوز. تفارق مع مرتو اللي جون صغيره. سيدي محمد توجور اوسي سوليتير مازال وحيد كو ديبي اوسي
غافور باغي يقول لك زعما من الاول هو سوليتير حتى في الاخر ديال الغومون مازال سوليتير ومازال تيحلم حيت هو الى ان بونشون بور لو ريف عنده واحد الميول الاحلام sort sa boîte à merveille et se laisse bercer par ses rêves وحل لا بواط ا ميرفي ديالو وبقى تيحلم. جيسبر تكونوا فهمتوا شنو من الصباح تنعاود لكم هاد الحجه هادي والسلام عليكم.